رحيق اللسان، عبق اللسان إذ ينفلت من رحم العقل ليصعد إلى عمق الوجود. رحيق اللسان مع توفيق جريرة. أوفياء الإذاعة تونس الثقافية، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في رحيق جديد للسان. عدده هذا الرحيق هو 43، وسيكون موضوعه إدراك السعادة ومعالجتها. ويسعدني أن يكون ضيفي لهذه الحصة الأستاذ هشام المسعودي، أستاذ الفلسفة بالجامعة التونسية. أهلا وسهلا بك سي هشام. شكرا سي توفيق على الاستضافة للمرة الثانية. وسعيد أني أستضيفك للمرة الثانية. شكرا سي توفيق. أستاذ هشام، مبحث السعادة مبحث يشغل الإنسان، ولكن في هذه الحصة التي تعرف أنها حصة يكون المدخل إلى القضايا فيها لغوي، اخترنا أن نسمي المدخل إليها إدراكا ومعالجة. وأنت تعرف أن الإدراك والمعالجة هي أشياء تخص الذهن، وأن الاتجاه اليوم في اللسانيات العرفانية هو يركز على هذه المعطيات، يركز على ما يسمى perception، ويركز على ما يسمى traitement de l'information، بمعنى معالجة المعلومات. وأن اللغة بالنسبة إلى هذا التصور شأنها شأن بقية الأنشطة البشرية، إنما هي أشياء تعالج بالذهن. فأنا أتكلم الآن وأنت تسمع، ذهني يعالج النطق، يعالج التفكير، يعالج ترتيب الكلام، وأنت تسمع فذهنك يعالج الإدراك وترتيب ما أقوله. لأن هذا هو بالنسبة إلى مدخلنا. لماذا ركزنا على أن السعادة إدراك؟ لكي نخرج من إطار اعتبارها شيئا معيشا أو عاطفة عابرة، إنما سنرى بناء على المعطيات التي سنقدمها لاحقا أن السعادة هي في الحقيقة شيء مدرك، وأن أبرز من بين ذلك هم الفلاسفة. ولذلك أنت هنا سي هشام، وعلاقة ذلك باللغة سنراه في غضون ذلك، في هذه الأثناء. ولكن قبل أن نمر إلى إدراك السعادة ومعالجتها، يمكن أن نتكلم عن مداخل أخرى ربما تكون لدراسة السعادة، وهي مداخل مثلا مدخل علم الأعصاب. فيتحدث هذا العلم عما يسمى سي هشام بكيمياء السعادة. يعني ليست هذه عبارة مجازية، وإنما يقولون إن مشاعرنا وردود أفعالنا يمكن أن تفسر بواسطة التفاعلات الكيميائية التي تحدث في أجسامنا. فمثلا الشعور بالخوف أو بالضغط النفسي، فهذه المشاعر التي هي من هذا النوع إنما هي إفراز لما يسمى بالأدرينالين، وهذا الهرمون هو المسؤول عن تسارع دقات القلب وارتفاع ضغط الدم، وهو المسؤول عن إعدادنا لمواجهة ما نشعر به من خوف ولرد الفعل. نفس الشيء يقولون إن السعادة تتحكم فيها عناصر من هذا النوع. فكما نتحدث عن الأدرينالين، نتحدث في السعادة عن الدوبامين، عن السيروتونين، عن لوندروفين، عن لوسيتوسين. إذن هذا ما معنى كيمياء السعادة. نحن لن يكون مدخلنا إلى الموضوع من هذا الباب، إنما سنتكلم عن دور الفلسفة في صناعة الوعي بالسعادة. لأن السعادة سنرى هل تصنع أم لا تصنع، وإنما الوعي بها وتفسير السعادة
هو الذي سنتحدث عنه. هل من كلمة في هذا السياق قبل أن نمر إلى المقطع الأول؟ هو سي توفيق، شكرا على التذكير بأن مفهوم السعادة هو أساسا مفهوم ذو أبعاد عدة. نعم. فلما تعرضت على أن السعادة لها علاقة بالكيمياء، فهذا يذكرني في الحقيقة بأشياء كثيرة. نتذكر في السنوات 90 أن المشاكل الانهيار العصبي أو مشاكل الجنون كانت كلها تطرح على علم النفس في المستشفيات. صحيح. وعلماء النفس كانوا دائما يعطونا دواء، منها البروزاك ودواء أخرى نسموها دواء السعادة، les pilules du bonheur. les pilules du bonheur. فكنا نتصور أن علم النفس في المستشفيات له المفتاح الأصلي، مفتاح السعادة. فالسعادة هي شيء ليس تابع للإدراك، بل هو تابع للجانب النفسي، للتركيبة النفسية. فكنا نتصور أن كل المشاكل، مشاكل مأساتنا اليومية وعدم إدراكنا للسعادة سيحلها الطب، وهذا كانت من أكبر المغالطات. فمثلا علم النفس التحليلي قال العكس، قال إن الانهيارات العصبية أو عدم بلوغ السعادة هو أشياء متعلقة في اللغة، فيجب حلها داخل اللغة. لذلك علم النفس التحليلي لا يعطينا أدوية، بل يقول لك علم النفس التحليلي تكلم إلى حد أن العقدة تفتح داخل اللغة. يعني حينما تتكلم أنا أفهم عنك، لأنك حينما تتكلم أنت تحمل كلامك بهذه الشحنة التي يتلقاها الطبيب النفسي أو المعالج النفسي، وبعد ذلك يفهم. هي العقد تخلق وتسكن داخل اللغة. نعم. ولا يمكن حلها إلا داخل اللغة. جميل. يعني من خلال السرد اللغوي. نعم. فلما أحكي عن نفسي وعن تجربتي داخل كلامي يمكن أن تحل الإشكاليات، فليست تفاعلات كيميائية داخل المخ ولا داخل الدماغ. جميل. هي التي تعطل الأشياء. جميل. أنت أحسنت الربط بين هذا الموضوع والثاني، ونواصل في هذا السياق أستاذ هشام بعد الاستماع إلى فريدريك لونوار متحدثا عن الفلسفة في خدمة السعادة. نسمع إلى المقطع. رحيق اللسان. Les scientifiques aujourd'hui, c'est que le bonheur vient pour 50% à peu près de la génétique, c'est-à-dire de nos gènes, de notre atavisme, de notre héritage, à 50%. 40% vient de ce qu'on va faire, les choix de vie, le sens qu'on va donner à notre vie, nos engagements, les rencontres qu'on va faire, est-ce qu'on va être heureux dans son activité, est-ce qu'on va être en bonne santé. Il y a tout un certain nombre de paramètres qui vont être déterminants. Mais c'est vrai que la génétique, au départ... Et le 10%, c'est les taxes. Et le 10%, ça va peut-être vous étonner, c'est les conditions extérieures. Est-ce qu'on est dans tel pays ou dans tel autre, dans une famille riche ou pauvre, dans tel milieu social? Eh bien, c'est très peu. La terre dans laquelle c'est très peu. Pour atteindre le bonheur, qu'est-ce qu'on doit faire pour être heureux? Alors, il n'y a pas de recette. C'est-à-dire que je pense qu'effectivement, chacun doit découvrir déjà qui il est et ce pourquoi il est fait. C'est ce qu'on appelle en psychologie le processus d'individuation, c'est-à-dire aller chercher au-delà de tous les conditionnements d'éducation socio-culturels qu'on a reçus. Au fond, est-ce qu'on est vraiment à sa place? Et vous avez des gens qui s'aperçoivent à 40 ans qu'ils étaient artistes et puis qui se retrouvent banquiers, etc. Parce que papa voulait voilà, que... exactement. Ouais, donc déjà, la première chose, c'est, Spinoza nous explique très bien, le bonheur, c'est de réaliser sa nature profonde. Et Spinoza nous dit, tout organisme vivant persévère, fait un effort pour grandir, pour s'accroître et pour réaliser sa nature profonde. Ce que la biologie confirme totalement aujourd'hui. Et il nous dit, il y a deux grandes émotions fondamentales, c'est la tristesse et la joie. Lorsqu'on rencontre des obstacles dans cette croissance de notre être, on est dans la tristesse. Lorsqu'on grandit, lorsqu'on s'améliore, lorsqu'on progresse dans la connaissance, lorsqu'on progresse dans l'amour, lorsqu'on progresse, eh bien, on est dans la joie. Et il nous dit tout le but de la vie, c'est que la joie prenne toute la place. Et pour ça, il faut faire un effort pour se connaître, pour mettre de l'ordre dans ses passions, pour arriver à savoir qu'est-ce qui me convient, qu'est-ce qui me convient pas, quels sont les types de relations amoureuses qui sont justes pour moi, quel type d'activité est juste pour moi. Donc il y a tout un travail par la raison pour arriver à se connaître et faire ce qui est bon pour nous. Et donc là, je crois qu'effectivement, l'accomplissement de soi est certainement une des raisons du bonheur, et la philosophie peut nous l'expliquer.
Est-ce qu'un enfant, par définition, est heureux ou on doit lui enseigner le bonheur? Alors là, je vais plutôt faire référence aux taoïstes, puisque je vais essayer de rester un petit peu dans la philosophie. Les taoïstes, contrairement aux confucéens, les confucéens nous disent le modèle du sage heureux, c'est le vieillard. Le vieillard qui a accompli toute sa vie, qui a fait tout ce travail sur lui, et donc finalement il a trouvé la sagesse. Et les taoïstes ne disent pas du tout, l'être le plus heureux qui soit, c'est l'enfant. L'enfant, il est dans la spontanéité, il est dans l'émerveillement, il est dans la joie, il est fluide. Et c'est après, lorsqu'il commence à réfléchir, c'est lorsque le mental, lorsque l'ego commence à fonctionner, à se structurer, qu'il y a des peurs, qu'il y a des interdits, qu'il y a des conflits, etc. Et il perd cette fluidité. Donc, il y a deux modèles. Il y a le modèle taoïste et le modèle confucéen. Personnellement, je pense que je suis plus proche des taoïstes. C'est-à-dire, je crois que dans la spontanéité de l'enfance, ce qui rejoint une phrase de Jésus, d'ailleurs des évangiles, redevenez comme des petits-enfants. Et je pense qu'il y a une sorte de fraîcheur, de foi dans la vie, d'émerveillement, qui est très très utile au bonheur. رحيق اللسان. استمعنا أستاذ هشام إلى المقطع لهذا الفيلسوف وعالم الاجتماع الفرنسي، وبين قوسين هذا الرجل الذي يجمع مع الفلسفة علوما أخرى اجتماعية، وهو كاتب. يقال إنه منذ 3 سنوات سابقة 2016 كان يعد من أكثر الناس الذين بيعت مؤلفاتهم. معناها وهذا يعني أن هذا الضرب من المباحث يلقى صداه، وبالتالي يلقى قراءه، وليس كما عندنا. يعني أن تكتب الحكمة، أن تكتب الفلسفة، أن تكتب ما تريد، أن تكتب حتى السحر. هناك أنواع معينة فقط من الكتب هي التي ما تزال تمشي، يعني ما تزال تنفق. هل هذه الكتب تحمل لنا السعادة أم لا؟ لا أعتقد. الكتب التي رائجة اليوم لا أعتقد سنراها بعد حين، لا أعتقد أنها هي التي تحمل السعادة، ربما هي تحمل عكس السعادة. علاقتنا بالسعادة من خلال الكتاب علاقة مشكلة. مهم في هذا المقطع أن هذا الرجل له كتاب عنوانه ترجمته في السعادة سفر فلسفي، Du bonheur un voyage philosophique. صدر هذا الكتاب في مرتين، في طبعتين، في طبعة 2013 وفي 2015. تلاحظ أنه بيع كثيرا، وهو من أنواع ما يسمى ليزيسي، المحاولات الفلسفية. وفي الحقيقة لا أجد عبارة ترجم إسي ترجمتها بمقالة أدبية وبمقالة فلسفية مطولة وبصيد الخاطر. هذا لا يقنع، لأن هذا النوع من الكتابات غير موجود عندنا، وهو نحتاجه. وهذا الكتاب من الحجم الذي يوضع في الجيب، يعني تستطيع أن تقرأه وأنت مسافر. المهم، هذا يلحظ في كلامه، يقول هذا الرجل إن المتوفر عندنا من أقوال العلماء أن 50% من السعادة يأتي من الجينات، و40% من اختياراتنا في الحياة، وبقيت 10%. بين قوسين قال المقدم البرنامج مازحا، 10% باقية هي رسوم جمركية، معناها تذهب وكأنها للدولة. يقول إن 10% هي عوامل خارجية تتعلق بعيشنا في هذا البلد أو ذاك، هل نحن أغنياء أم فقراء. وتلاحظ أن 10% قليل من هذه الحالة. ما رأيك أستاذ هشام في الطرح أصلا؟ هذا الطرح أنا أراه لا يعجبني، أن تقول إن 40% من السعادة من كذا، و50% من كذا، و10%. ما رأيك؟ هل هذا مقنع؟ هو بالفعل كما قلت سي توفيق أن ثم تضخم في
صدور كتب حول السعادة. جميل. وجل هذه الكتب هي كتب تقنية، كيف يمكن أن تكون سعيدا، ما هي التقنيات لبلوغ السعادة، كيف كلها جلها كتب تقنية ولا تذهب إلى أصل الإشكال. فمثلا هذا الكتاب أنا الحقيقة لم أطلع عليه هذا الكتاب، لكن استمعت إلى مقاطع هو يلخصه. هل هذا الطرح الذي يقسم السعادة إلى أجزاء أو إلى مصادر السعادة إلى أجزاء هو بالفعل مرفوض إطلاقا، لأن السعادة هي كما قلت إدراك وحالة تمس الكينونة كلها. جميل. فلا يمكن أن تمس مثلا الدماغ وتمس أجزاء من الكينونة، بل هي تمس الكينونة. لا وحسب هذا سي هشام معناها أنت تقول أنا والله من جملة 40% تصبح المسألة محوسبة. والله أنا معناها من 40% من عناصر السعادة ورثت نسبة قليلة من جينيا، أنا ورثت 10% من السعادة. لا يمكن أن تصبح المواضيع بهذا الشكل. لو أن تقول أنا 50% من الجينات، يعني أن المأساة تصبح قدرا، قدرا جميل، تصبح قدرا لنفترض لنفترض أني أنا جيناتي لا تتحمل السعادة، لا تتحمل السعادة، ما ذنبي؟ فأنا أتصور أن مثل هذه التحاليل الموجودة كثيرا في جل الكتب التقنية وفي جل الكتب التي تريد أن تجعل من السعادة أرقاما، يعني ليست إشكالية وجود وكينونة وحياة، هي كلها يعني كتب مجعولة للاستهلاك اليومي، لكنها كما تفضلت أن قلت أنها كتب لا تستطيع أن تبقى على الدوام، فهي صحيح. موضة لمدة سنة وسنتين وبعد تنتهي. لكن نحن في مجتمع أوروبي ومجتمع مثقف ومجتمع يبدو كأن العامة بين الظفرين تطلب معطيات فيها من السهولة ومن اليسر أن تقنع الناس بها، وهذا ربما حتى يساهم فيه المثقفون. ولكن ينبغي أستاذ هشام أن نقول للناس كفى تسامحا وتساهلا في هذه الأشياء، وعلينا أن نفكر في السعادة في العمق. يجب بالفعل، يعني هو حتى في أوروبا وفي أمريكا موجودة هذه الكتب الصفراء الشعبية موجودة بكثرة وتنتجها دور نشر بكثرة ولها مطالعية بكثرة، لكنها لا يمكن أن تصل إلى عمق المفهوم وإلى عمق الحالة. هذا من نوع سي هشام كيف تصبح مليونيرا في 60 يوم. معناه كأنهم يصنعون النجاح فقط بوصفة طبية، والأمر وهو في نفس المجال كما يقولون أن هناك حبوب للسعادة، هذه من نوع الحبوب للسعادة. نعم. كتب صفراء للسعادة، يكفي أنك تبتلع حبتين لكي تكون سعيدا، ويكفي أن تقرأ كتابا هكذا سهل لا يدخل إلى عمق الأشياء لكي تكون سعيدا. ولكن سأله الصحفي في هذا النسق المبسط، قال له ماذا علينا أن نفعل كي نصبح سعداء؟ تلاحظ أن سؤال مبسط، ولكن جوابه قال ليست هناك وصفة. وهنا يدخل الموضوع. قال على كل فرد أن يكتشف من يكون. أول عنصر للسعادة هو أن تكتشف أنت من تكون. وسمى المصطلح في علم النفس قال عملية التفريد أو التشخيص processus d'individuation. ما علاقة اكتشاف الذات لما تريد بالوعي بالسعادة وبإدراك السعادة؟ هو في الحقيقة هناك على الأقل ظاهرا هناك تناقض في كلامي. من جهة يقولوا أن 50% من السعادة تأتي من عوامل جينية، ومن جهة أخرى يقولوا يجب أن نكتشف من نحن. نعم. فإذا اكتشفت من أنا يعني ليس ضامنا أن أكون سعيدا. هو بالفعل التفكير، يعني الإجابة حتى ولو كانت سطحية، التفكير في من أنا، في إدراك من أنا، في إدراك ماذا أريد بالفعل، ما هو مشروع حياتي كاملا، هو بالفعل المفتاح الأول للسعادة. نعم. لأن من لا يدرك ما هي سعادته لا يمكنه أن يتحصل عنها، فيجب على منذ البداية، منذ الوهلة الأولى أن نشخص من نحن لكي نبلغ هذا السعادة. فهناك مفاهيم أخرى تقول أن السعادة هو مفهوم مطلق ويجب على كل الناس أن ترتقي إلى ذلك المفهوم، لكن لما نربطه بالحياة وباكتشاف الذات يصبح شيئا آخر. في ما يسمى بالإنديفيدواسيون
هو حسب ما يفهم في مصطلحات علم النفس، وأن ترى نفسك وحدة مستقلة وغير قابلة للقسمة. أنا أريدك أن تفصل وتبسط أستاذ هشام، ما معنى أن أرى نفسي وحدة مستقلة وغير قابلة للقسمة؟ هل يمكن للشخص غير العادي أن يدرك نفسه وكأنه أجزاء متشظية؟ وهذا سؤال أساسي. لا، هذا سؤال بالفعل هو سؤال فلسفي، لأنه وحدة الذات وتكاملها هي شيء أساسي، لأنه خاصة مع ظهور هذه العلوم التي تتكفل بجزء من الإنسان، مثلا علم النفس ينظر إلى النفس، علم الطبيعة ينظر إلى الطبيعة بدون نفس، علم حتى في الاختصاصات في العلوم الإنسانية تنظر إلى اللغة بدون الإنسان عموما. فالحقيقة هذا التشرذم وهذا التشتت في النظر إلى الإنسان ككل هو عائق لفهمه ككل. فعلينا ومن هنا من أهمية الفلسفة، علينا أن نلم شتات الإنسان ونجعله وحدة كاملة، لأن أي شيء يؤثر في جزء منه هو يؤثر على الكل. وهنا يأتي مفهوم السعادة. السعادة هي يمكن أن تكون شيء يمس طرفا جزءا منه، لكن تداعياته على الجسم كله وعلى الذات كلها هي شيء واضح، وإحساس وإدراك كما قلت أنت. فمفروض أن نجمع شتات الإنسان، أن نجمعه وأن نجعله وحدة كاملة. وحدة كاملة لا يمكن، حتى وإن تطرقنا إليها جزئيا، لا يمكن أن نتركها تتلاشى هكذا. يقول، والحقيقة هذه فكرة أيضا مفيدة، إن بحثك عن ذاتك ينبغي أن يكون بعيدا عن ظروف التكييف الاجتماعي أو الخارجي، وبعيدا عن التربية والثقافة التي حصلنا عليها. ويقول: قد يكتشف المرء وهو في 40 أنه فنان، ولكنه يجد نفسه يمارس مهنة أخرى. يذكر مثالا هنا أنه يمارس مهنة الصيرفي، بنكاشي. هل إلى هذا الحد يتأخر اكتشافنا لرغباتنا الذاتية ولما يتناسب معنا ولذواتنا إلى درجة 4 عقود؟ وهناك من لا يكتشف. معناه أنا أدرس مثلا، أكتشف وأنا في 50 مثلا أن مهنة التدريس ليست هي المهنة التي علي أن أمارسها، إنما علي أن أكون ممثلا مسرحيا. ماذا سأفعل ساعتها وقد فاتني القطار كما يقول علي عبد الله صالح؟ هو أن نكتشف في 40 وفي 50 أننا اخترنا الطريق الخطأ هو شيء وارد جدا. وارد جدا، وممكن في جل الأحيان نكتشف في الأخير أن طريقنا الذي سلكناه هو ليس الطريق الذي رغبناه. لكن بالفعل، وهذه هي الحياة، لأن إذا كانت الحياة هي رغبة فتصبح الحياة لا معنى لها. الحياة هي تحديات، والذات تتشكل داخل تلك التحديات. فلا يمكن أن أقول مثلا أنني فنان في 40 أنني ضيعت ما سبق من عمري. بالعكس، ينبغي أن أفكر فيما يأتي. لا، بالعكس، أقول أن ما سبق من عمري هو الذي أهلني أن أفهم الطريق المتبقي لي في حياتي. فالتاريخانية الذات، لأن الذات هي ليست هكذا شبحا، بل هي متكونة داخل الزمن وداخل التاريخ. فأن أكتشف أنني كان علي أن أكون مسرحيا، فذلك ليس شبحا، بل هو متأتي من تجربة ومن تحديات ومن ضغط حياتي التاريخي جعل مني أن أعي بذلك الأمر الآن. جميل. هذه الأفكار في الحقيقة يقدمها فريدريك لونوار مستندا إلى فيلسوف كبير هو الذي سنتحدث عنه في أغلب هذه الحصة، هو سبينوزا. وهو يذكره في هذا المقطع مستشهدا به إن السعادة أن تحقق طبعك العميق، لا ناتور بروفوند. أريد شرحا لهذه العبارة. هل لدينا طبع عميق ولدينا طبع سطحي؟ هي هذه القولة بالفعل جميلة جدا.
لأنه بالفعل سيرورتنا في الحياة وتاريخيتنا في الحياة عادة ما تكون تجربة تغطي من نحن وتجعله يتشكل بطريقة أخرى. بمعنى لنأخذ فكرة لسيديمون، بمعنى وكأن جسم قد تراكمت عليه الأشياء إلى حد أن نسينا ذلك الطبع. نعم. نسيناه وتركناه، فبالتالي علينا لابد من حفريات. فلا بد علينا، وهذا مشروع هايدغر، مشروع أنه يجب علينا رفع الغبار، نفض الغبار عن تلك الحفاوة الأولى، عن ذلك النبض الأول، يجب علينا أن نرفع عليه الغبار. وهكذا تتحقق السعادة، لأنه بالفعل في الحياة والضغوط الاجتماعية والضغوط الحياتية والضغوط السيرورة الحياتية تجعلنا ننسى من نحن. نعم. ننسى أحلامنا، ننسى سعادتنا، ننسى أن تكمن سعادتنا، فنصبح ضحية قول الآخرين. أن تكون سعيدا هو أن تكون أستاذا، أن تكون سعيدا هو أن تكون لك سيارة، فننسى أن السعادة هي ممكن أشياء بسيطة، والعودة إلى تلك تلك العذرية الأولى لنا. لكن في نفس الوقت لو سمحت أستاذ، أنه بالفعل ممكن لهذا الطابع، لهذه المقولة السبينوزية، إذا أخذناها سطحيا يمكن أن تكون لها معنى رومانسي. يعني رومانسي، هل يمكن لنا أن نعود إلى تلك الأصول المنسية؟ فالعودة إليها هي يمكن أن تكون عودة رومانتيقية، يعني عودة خيالية لا تؤدي إلى شيء. مفهوم الطبيعة الأولى هي مفهوم ميتافيزيقي محض. نعم. لأن لا وجود لطبيعة. صحيح. الطبيعة هي تتكون، الذات تتكون داخل التاريخ، فلا وجود للناتور هيومان، لا وجود لها الطبيعة الأولى. حتى نؤكد أن هذه الفكرة فيما أفهم وأنت أدرى أنها ليست بالمعنى الرومانسي وبمعنى الضلالي، وبمعنى أنك حينما تبحث عن شيء ميتافيزيقي ما وراء لا تجده، أنه يقول أن كل كائن حي أو جسم حي يثابر ويبذل جهدا كي يكبر وينمو ويحقق طبعه العميق. هذا معنى فعلي، وهذا ما تؤيده البيولوجيا كليا اليوم. ونحن نتحدث عن شعورين أساسيين هما الحزن والفرح في الحياة. ويقول طبعا فريدريك لونوار هو يلخص أفكار سبينوزا التي سنراها بعد حين في مقطع آخر. يقول: حين نلاقي عقبة أمام نمو هذا الكيان الذي يبحث عن ذاته العميقة نكون في دائرة الحزن، وحين نكبر ونتطور في المعرفة ونتطور في الحب ونجد أنفسنا بالتالي داخل دائرة الفرح. فكل أهداف الحياة يقول أن يفتك الفرح كل مكان. هذا نظريا، يعني إن رحلة الإنسان في الحياة هي رحلة نحو أن يستعمر الفرح كل شيء فيه. لكن هذا نظري يبدو لي. ما الذي يصنع الإنسان حتى يفعل ذلك؟ هل كل الناس لديها هذه القوة الجبارة والمثابرة والعزيمة والطموح كي تصنع ذلك؟ تلاحظ هنا أن السعادة صناعة وليست وراثة. هو المصطلح أو المفهوم أو الفكرة أن يفتك الفرح كل المساحات، هي يعني أن هناك صراع بالفعل. نعم. صراع مساحات. لأن للحزن مساحة. جميل. والحزن مساحة مكونة للذات. نعم. الحزن لا يمكن هنا أخذه على أساس أنه شيء فاسد أو شيء لا صالح منه. نعم. بالعكس، الحزن وأنت تعرف جيدا أن لحظات الحزن هي مكونة للذات أكثر من لحظات الفرح. نعم. في عديد من المرات. نعم. لأن الحزن أو للفشل هو يجعلنا أن ندرك درجة وعي كبرى. نعم. أننا نستيقظ من سباتنا، لأن من فرح إلى فرح إلى فرح يجعلنا في بعض الأحيان نتلاشى. أما الحزن فيجعلنا نستيقظ ونقف من جديد لمعركة الحياة، لنواصل معركة الحياة من جديد. طبعا نعود إلى اللغة من هذه الجهة، لأنه يمكن كما قلت أستاذ هشام منذ حين أنه من خلال اللغة يمكن أن نفهم جدية هذا الصراع. هل أن الإنسان من خلال لغته، ونحن نتكلم عن مجموعة لغوية هي التونسية ومجموعة لغوية هي العربية، هل في لغتنا اليومية ما يدل على أن الإنسان اليومي في سعي دؤوب نحو الفرح أم في سعي دؤوب نحو التسليم بالحزن؟
وهذا نجده في خطابنا اليوم، في لغتنا اليومية أستاذ هشام. حينما تخرج إلى الشارع، وكنا منذ حين، هل تسمع من خلال لغة الناس، من خلال كلامهم اليومي، هل هنالك سعي حثيث إزاء افتكاك مساحات كبرى للفرح، أم هنالك استسلام لمواطن مخيمة سوداء هي مواطن الحزن؟ بالفعل، لأنه تم المزاج الشخصي وهناك المزاج العام. نعم. المزاج العام نراه في داخل اللغة التي نستعملها يوميا. صحيح. ونحس أن في بعض الأحيان أن المجتمعات تنهار عصبيا، عصبيا من خلال اللغة والكلام الذي نتداوله كل يوم. لكن هناك كذلك مساحات أخرى تبين أن الصراع موجود، لأن لا وجود لحزن محض ولا وجود لفرح محض، بل كل سعادة أو كل فرح هو ممزوج بحزن ما أو يعني حياتنا هي موضع، هو مكان للصراع بين الحزن والفرح. أستاذ هشام، تصبح الإشكالية كبرى أنه لما يطفو الحزن نهائيا على الساحة، على الذات أو على المناخ العام، فيعني ذلك بالنسبة للشخص الانهيار العصبي والانهيار والانتهاء، أو عندما يطفو الفرح نبالغ فيه فتصبح اللوفوري، فتصبح السعادة المغلوطة. فصراعنا العصافير تزقزق والرومانتيقية الفارغة. طبعا نحن لسنا ضد الرومانتيقية أستاذ هشام، حتى لا يقال أننا نحن ضد اتجاه، إنما أنت تقصد الرومانتيقية الفارغة، المبالغ فيها التي تقتلعنا من جذورنا، التي تصبح مثالية أكثر منها يعني تعبير عن الحياة. فجمال الحياة هو أن يكون ذلك الصراع متزنا، يطفو فيه الفرح ساعات ويطفو فيه الحزن ساعات. وبالفعل يعني وأنت تعرف جيدا أن من أجمل ما كتب هي في التراجيديا. التراجيديا يعني هي حالة الحزن. حالة الحزن هي كذلك يطفو عليها في بعض الأحيان الجمال. جميل. طبعا حديثنا هنا عن اللغة باعتبارها تعبير نابع من أن اللغة أيضا هي معالجة ذهنية للوقائع التي نراها، ونحن نبني في الحقيقة أكواننا. طبعا نحن نتبنى وجهة نظر العرفانيين، ولكن اللغة يمكن أن تكون واسطة لإدراكنا لسعادتنا ونسبة سعادتنا، وهل نحن في اتجاه سفر حقيقي نحو السعادة أم لا. نريد أن نقول هنا أنه ذكر أن الفلسفة يمكن أن تشرح لنا هذا الاجتهاد كي نعرف ذواتنا، أن ننظم عواطفنا، أن نصبح عارفين ما الشيء الذي وما الذي لا يناسبني، ما هي العلاقات العاطفية التي تناسبني، ما هو النشاط الذي يلائمني. هناك إذن للعقل إلى معرفة أنفسنا. إذن تلاحظ هنا أنه قبل أن أدخل في مغامرة غرامية مثلا، يقال لنا هنا علينا أن نعرف ما الذي يناسبني. هل هذا العمل العقلي موجود دائما؟ هو شكرا مرة أخرى سي توفيق. أن الفلسفة بالفعل، وهنا الدور الهام للفلسفة، أن الفلسفة يمكن أن تعينني على اكتشاف ذاتي وعلى اكتشاف ما هي السعادة. لأنه في جل الأحيان، وأنت تعرف جيدا خاصة في مجتمعنا اليوم، أن السعادة تكمن في تراكم الأشياء. لا أشتري سيارة، ثم أشتري سيارة أضخم، ثم أشتري منزل، ثم أشتري منزل أضخم، وأتصور أن في كل مرحلة يمكنني أن أبلغ السعادة بتراكم الأشياء وبالحصول على أكثر ممكن من الأشياء. الفلسفة هي كما تعرف هي مبحث في الوجود، في كينونة الأشياء. فيمكن أن نقول أن الفلسفة تعدل الأمر وتقول يمكن السعادة أن ندركها عن طريق أشياء البسيطة، حياتنا اليومية، التنفس اليومي، المشي، وضع يديك على الطاولة، أن تتكلم. فيمكن لو ركزنا على هذه الأشياء البسيطة، على هذه العودة إلى الأساسيات، أساسيات الحياة، يمكن، ولذلك نقول أن السعادة هي إدراك أن ندرك أن الأشياء لا يمكن أن ندرك السعادة بتراكم الأشياء، بل بالعودة إلى الأشياء البسيطة
إلى الصداقة مثلا، إلى العلاقات البسيطة ليست العلاقات المعقدة. فيمكننا بذلك الفلسفة لها دور أساسي، أنها on ne peut pas remplir on ne peut pas remplir le vide de l'être par le plein de l'avoir. لا يمكننا أن نملأ فراغ الكينونة بالأشياء. جميل. فراغ الكينونة لا يملأ إلا بإدراك جديد للأشياء، بنظرة جديدة إلى الأشياء. يعني خلاصة الأمر حتى نغلق هذا المقطع، أن من لم يجتهد كي يعرف ذاته من الصعب أن يصل إلى إدراك ما معنى أن يكون سعيد. هذا أكيد. نمر إلى المقطع الموالي. رحيق اللسان. Aveugle, inadéquate selon le vocabulaire de Spinoza, c'est-à-dire qu'il n'a que des idées tronquées partielles. Il a quelques idées sur son désir, mais ce n'est pas des idées complètes. Il a un peu quelques idées sur son désir, mais pas sur son désir tout entier. Or, son désir tout entier, par exemple dans la volonté de pouvoir, son désir tout entier, ça va être non seulement d'avoir le pouvoir, mais de tout sacrifier à ce pouvoir. De combattre en soi-même et en l'autre tout ce qui n'est pas ce pouvoir. Ça va être la lutte constante, ça va être l'appauvrissement, ça va être l'illusion, ça va être le combat, la guerre. C'est le contraire de ce qu'on voulait. On veut l'accroissement de pouvoir pour être heureux, en le disant brièvement. Puis on s'aperçoit que c'est le contraire, on est malheureux. Donc c'est pas comme ça qu'il faut faire, dit Spinoza. Il faut d'abord comprendre ce qui se passe, connaître les affects et savoir qu'il y a eu faute de raisonnement, faute de connaissance dans le choix d'un but inapproprié. La passion est à combattre parce qu'elle nous rend, voici le mot, elle nous met dans la servitude. Par exemple, celui qui cherche le pouvoir, qui cherche à se faire élire, va, tout en croyant vouloir le pouvoir, va devenir l'esclave de ceux qui vont le reconnaître comme chef. C'est presque l'exemple que je prends est un souvenir des analyses que faisait Hegel. Le maître, qui a des esclaves, ne s'aperçoit pas qu'à la fin, à la longue, dit Hegel, n'est-ce pas? C'est lui qui est dépendant des esclaves. Il est incapable de faire sa cuisine, incapable de cultiver son jardin ou ses oliviers. Ce sont les esclaves qui font tout et qui dominent le maître, dit Hegel. Spinoza avait vaguement prévu ça. Il ne dit pas la passion va devenir l'esclave de son objet, mais elle va devenir la source, en tout cas, d'une servitude. Servitude à son objet, servitude à son illusion. Prenons un autre exemple plus banal, sans intérêt, qui n'est évidemment pas de Spinoza. Prenons l'exemple de la mode. Les gens qui veulent s'habiller à la mode vont avoir une passion, mais totalement inadéquate. Car finalement, ils vont, eux qui se croient libres et audacieux d'être à la mode, en fait, ils vont être dépendants. Dépendants de la mode, dépendants de la télévision, dépendants des journaux, dépendants de l'opinion, dépendants de tout. Ils vont être esclaves. Par conséquent, pour résumer, on va dire ceci, ce ne sont pas les affects qui nous asservissent, les affects en tant que tels, ou, dans notre vocabulaire plus contemporain, la vie affective, ou l'existence concrète, ou l'existence sensible. Ce n'est pas la vie affective, la vie des désirs qui nous asservissent, ce sont les désirs inadéquats. رحيق اللسان. أستاذ هشام، هذا المقطع فيه في الحقيقة تلخيص لأفكار سبينوزا حول السعادة والاستعباد، وملخصه أن الإنسان يمكن بواسطة بحثه في ذاته وبواسطة انفعالات خاطئة يمكن أن يسعى إلى أن يستعبد نفسه، وهو في الحقيقة معتقد أنه مستعبد غيره، وأن الرغبات يمكن أن تأسرنا، وأن
ليس مشكلا أن تأسرنا الرغبات كما يقول، وإنما ما هو غير مناسب. إذن ما رأيك أستاذ هشام في هذا السعي الفاشل الذاتي إلى السعادة؟ هي الفكرة الأساسية لسبينوزا في هذا الموضوع هو أن الاستعباد ليس الطريق إلى السعادة، لا يمكن أن يؤدي إلى السعادة. نعم. والاستحواذ على السلطة بكل معانيها من أجل استعباد الناس لا يمكن يؤدي لا إلى سعادة الشخص ولا إلى سعادة الناس الذين ينضوون تحت سلطتهم. فالمهم جدا هنا، وإذا أردنا أن نعلق عليه سياسيا، المهم جدا أن السلطة هدفها ليس استعباد الناس بل هدفها سعادة الناس. فلذلك لا يمكن أن يكون لأصحاب السلطة أن يكونوا سعداء إلا متى فكروا في سعادة المنضوين تحت سلطتهم. أريد أن أشرح، ربما إن كنت قد فهمت الفكرة جيدا، أن أصحاب السلطة الذين يريدون أن يسعدوا أنفسهم على حساب شقاء الناس هم في الحقيقة يشقون أنفسهم على حساب ربما شماتة الناس في اللاحق. هل هذه هي الفكرة؟ هي الفكرة أساسا أنه من موقع السلطة يصبح عبدا. جميل. يصبح عبدا لهؤلاء الذين أراد استعبادهم. فيصبح غياب الهدف، ينقلب السحر على السحر. غياب الهدف الذي هو سعادة الناس، لأن السلطة مبتغاها الأساسي، والأساسي هو سعادة الناس، هو سعادة المجتمع. فحينما ينعدم ذلك الهدف تصبح السلطة رغبة، تصبح السلطة ليست مربوطة بهدف سامي اللي هو سعادة الناس، وبالتالي يصبح السيد عبدا لرغباته ولنزواته، ثم عبدا لأنه من استعبدهم يصبحون هم السادة وهو العبد. وهنا ديالكتيكية السيد والعبد عند هيجل الذي شرحها في كتاب فينومولوجيا الروح هي ديالكتيكية صعبة، ينقلب السيد إلى عبد والعبد إلى سيد. نعم. إذن من حيث اللغة، تعرف أننا نتحدث دائما من وجهة نظر اللغوية، أن ما يسميه المجتمع عبدا هو في الحقيقة ليس هو العبد الحقيقي. ليس هو العبد الحقيقي بالفعل. وأن ما يسمى سيدا وصاحب سلطة هو في الحقيقة هو الذي استعبد نفسه. إذن تلاحظ وكأن اللغة تصطلح على الواقع بشكل ظاهري أو ليس بشكل عميق، وكأن في اللغة نوعا من السطحية لا تقنع الفلاسفة. صح بالفعل. لذلك مفهوم السلطة هو مفهوم يجب أن نفكر فيه أكثر بعمق فلسفي أكثر مما هو متاح على الساحة. فمثلا، ونذكر هنا مثالا، أن يكون صاحب السلطة مركوبا بهاجس الاستطلاعات، بهاجس موقعه داخل السلطة، بهاجس ماذا يفكر الناس فيه، وينسى الهدف الأساسي من السلطة الذي هو إسعاد الناس وتنمية المجتمع. فهكذا يصبح عبدا إلى هذه الاستطلاعات، عبدا إلى مواقف الناس منه، عبدا إلى المحيط. فهم المستعبدون بين ظفرين يصبحون هم الأسياد، لأنهم هم يتحكمون في مزاجه يوميا وفي تصريحاته وفي كلامه وفي فعله السياسي. ولما ينعدم الهدف تنعدم السياسة وتنعدم السلطة. جميل. يعني خلاصة الأمر في هذا أن من أراد أن يركب السلطة ليسعد نفسه على حساب إشقاء الناس فإنه ذاهب إلى العكس. ويمكن أن تكون السلطة موجبة إن كانت تبحث عبر المؤسسات في إسعاد الجماعة، في إسعاد هذه وهذا موجود. إذن نحن وكأننا في هذا السياق، في سياقنا التاريخي بصفة عامة، يعني لو قرأنا أدبياتنا العربية القديمة ترانا ننتج وعيا سلبيا مبنيا على انفعالات تأسرنا محكومة بالرغبات غير المناسبة تجاه السلطة. هل هذا صحيح؟ فهذا النهم حول السلطة والتكالب على السلطة هو يؤدي عادة إلى العكس. وهنا أتذكر قولة لبيدباء الفيلسوف، سئل بيدباء الفيلسوف يوما متى تطيب لنا الدنيا، يعني متى نصبح سعداء؟ قال تطيب لنا الدنيا متى تفلسف حكامها وحكم فلاسفتها. يعني متى أصبح الهدف واضحا، ولكن هو إسعاد الناس. ولكن أستاذ هشام، حينما يتفلسف الملك
فإنه يفقد كثيرا من سطوته وسلطته ويدخل في سياق آخر هو فلسفة الحكم، وطبعا لا يمكن أن يتناسب هذا مع متطلبات ربما السعادة من جهة أخرى. هنا يعني بيدباء الفيلسوف تفلسف الحكام هو أن لا يغيب الهدف السامي من السلطة، وهو إسعاد الناس، هو السعادة، مفهوم السعادة. كم عمر هذه الجملة في أدابنا؟ هذه تقريبا 1400 سنة، ولكنها غير متفقة. شكرا لك أستاذ هشام. نمر إلى المقطع. رحيق اللسان. يا للأحبة نهواهم، يا للأحبة نهواهم، يا للأحبة نهواهم، نهواهم ونعشقهم حتى إذا صار يبكي بعدهم أذاكر أنت وجهي، إنه زمن عليه مرسومة أذاكر أنت، أذاكر أنت وجهي، إنه زمن عليه مرسومة أيامنا الأول. عيناي إن ضاقتا بالدمع يسأل، عيناي إن ضاقتا بالدمع جسد، وأنت عني بعيد بعيد كل ما كنت ترحل في يوم وتتركني، ما كنت ترحل في يوم وتتركني، ما كنت ترحل في يوم وتتركني، لو كنت تعلم كم أهواك يا رجل. المقطع الذي كنا نستمع إليه فيه قصة. هذا المقطع من لحن رياض السنباطي وبأدائه لقصيدة جوزيف حرب، وهذه هي القصيدة أستاذ هشام حتى نفتح قوسا غير بعيد عن موضوعنا. هذه القصيدة لحنت لفيروز، ويبدو أن فيها إشكالا، ونحن لسنا بعيدين عن إدراك السعادة. يبدو أن فيروز حينما غنت هذه الأغنية عدلت عن أن تبث، فسرب هذا المقطع بصوت فيروز، وبين قوسين سنسمعه في الحلقة القادمة. سرب مقطع بصوت فيروز بعد تقريبا 40 سنة من تسجيله. هذا سجل في أواخر حياة السنباطي بصوت فيروز، ويبدو أن أداءها أو قصة ما جعلتها تعدل عن أن تغني ذلك. هناك ملحن اسمه القلعة أثار هذا المشكل، لا نريد أن نعود إليه، ولكن نريد أن نتكلم فيما بقي من وقت عن سعادة الفنان. في بعض الأحيان ما يسعدنا نحن نستمع إلى هذا المقطع بسعادة، ولكن في بعض الأحيان ما يسعدنا نحن لا يسعد الفنان. هذا لحن جميل وكلمات جميلة وما إليه، ولكنه من حيث الموقف الذي اتخذ ضد الأغنية وحجب الأغنية يبدو وكأن في المسألة إدراكا مخالفا لما يعني السعادة. هذه ربما عناصر
خارج هذا السياق، ولكن أغتنم الفرصة لأتكلم عن أن اللغة تصنع السعادة. هناك عالم أنثروبولوجي أمريكي اسمه دان إيفريت يقول إنه قضى 7 سنوات مع شعب معزول، قبيلة معزولة اسمها بيراهاس في قلب الغابة الأمازونية. وقال إنه عام 77 ذهب ليعيش معهم، وكان يود أن يعلمهم عقيدة المسيحية. وقال بعد ذلك وجدت بشرا يواجهون ذلك الكم الهائل من المصاعب، ولأنها قبيلة بدائية يواجهون بحلول، فتخلى عن فكرته وعاش معهم. ولكن يقول إن لغتهم كانت متألفة من أناشيد وصفير وخرير، وأنها كانت لغة تخلو من زمان المستقبل وزمان الماضي، ويقول إنه لا يوجد فيها إلا زمن واحد هو الزمن الحاضر. ويذكر أنه غياب هذا الزمان، هذا الازدواج الزماني، يخفف من هذه اللغة عناصر الشقاء ويجعلها لغة سعيدة، ويسميها أنها لغة سعيدة لأنها بسيطة وكأنها لغة بدائية. أرجع إلى مقطع الأغنية. في هذا المقطع يقول: يا للأحبة نهواهم ونعشقهم، حتى إذا صار يبكي بعدهم رحلوا. ألا تلاحظ هنا أننا بإدراك هذا الموقف نحن ننظر إلى الكأس وكأنها في نصفها الفارغ. يعني هل أن من نهواهم يعذبوننا، أم أن هذا هي رؤيتنا نحن، وبالتالي نحن من يقرأ القصة قراءة تذهب بنا إلى الشقاء؟ هل الإنسان حينما يقرأ تجربته العاطفية بين قوسين هو الذي يسعى برجليه إلى الشقاء؟ هو يجب تحليل هذه القصيدة التي لما أطلع عليها سنعود إليها في صوت فيروز. لكن المهم هو أن أولا أريد أن أعلق عن كيف أن فيروز رفضت أن تبث هذه الأغنية بصوتها. هو أقول أنه ليس مهم بالفعل، لأن العمل الفني يستقيم بذاته. يعني حيثيات نشأة العمل الفني أو الذاتية التي تكمن في نشأة العمل الفني ليست مهمة جدا، لأن المهم هو المعزوفة كما وردت. جميل. فيما يخص علم الأنثروبولوجيا، أنا في الحقيقة أعتبر أن موقفه كان موقفا فيه القليل من الضيم أو القليل من عدم الفهم المجتمعات البدائية. لماذا؟ لأنه أولا أصاب في شيء لما قال أراد أن يدخل الديانة المسيحية عليهم، وذلك في ذلك عنف مفهومي، لأن العنف ليس عنفا بالعصا والصوت، بل هو عنف مفهومي، فتخلى عن ذلك العنف لأن ذلك العنف مبطل للسعادة. أما أن يقول أن لغتهم لا زمن فيها ولا لا زمن الحاضر، فذلك أتصور أنه خطأ، لأن تاريخية الإنسان تكمن في تاريخية لغته. جميل. فأكيد أن اللغة التي يحكي عنها هي تحتوي على ماض وتحتوي على مستقبل، وإلا أصبح الإنسان حيوانا. ربما من أراد أن يوسع هذا يمكن أن يعود إلى كتاب لتوفيق العلوي اسمه النحو والسعادة، لأن النحو ربما قد يوصلنا إلى السعادة بهذا المعنى. شكرا لك أستاذ هشام على هذه المرافقة، وشكرا للسادة المستمعين على الاستماع، وإن شاء الله نلقاهم ونلقاك في الحلقة القادمة. شكرا سي توفيق، دائما ممتع الحوار معك. بورك فيك، إلى اللقاء. رحيق اللسان. لا تسأل. توفيق جريرة.